عمي بالشام. عمي حمزة شحمه ولحمه عمي، شحمه ولحمه. شو اللي منيمك على الشباك؟ كان صاير علقة وطخطخة بالحارة، خفنا يكون صاير معك شيء. شحني قدامك عمي، ما فيني شيء. يعني انت ما لك دخل باللي كان صاير؟ لا لا عمي لا، اساسا انا الليلة كنت برات الحارة، كان عندي شوية شغل قضيته ورجعت. اكيد. معلوم عمي معلوم. بعدين الطخطخة شغالة بالحارة بين الفرنساوي والأهالي، يعني حالكم تعودوا على الديباجة أنت وستك، ما في داعي تفوروا قلوبكم كل ليلة. ما بدنا نتعود وما عاد تتركنا لحالنا عمي، والله أنا وستي أم العباس كثير عم نخاف عليك. عمي أنا قريب عليكم قرب بياض العين لسوادها. قريب علينا؟ قريب علينا وعم تغط وما عم نقدر نعرف وينك؟ عمي البيوت خلقت للحريم، والساحات من يوم يومها خلقت للرجال، ولا بدك ياني انت وستك اقعد بالبيت عطال بطال لا شغله ولا عمله؟ ما اختلفنا عمي ما اختلفنا، بس ما عاد تتركنا لحالنا، كثير عم يغلى قلبنا. لا تخافوا عمي لا تخافوا، الله الحامي. الله يديمك فوق راسنا وما يحرمنا منك يا رب. قبل ما انسى، شو صار معك بالحكيم اللي قلت لي عليه مشان تيتي؟ على بنا ببحر الشهر الجاي يجي، واملي بالله كبير انه ستك تشفى على ايدينا الحكيم. يا ريت يا عمي يا ريت، مسكينه كثير محروق قلبها على حالها. وانا قلبي محروق، بس انت بتعرفي انه من وقت اصابها هالمصاب ما تركنا باب حكيم يعتب علينا. بعرف لكن ما بعرف. يلا عمي يلا قومي نامي وريحي بدنك، بتكوني تعبانه. ايه بس مو قبل ما تتعشى. لا عمي لا، مالي نفس. انا حاطط لك العشاء بايدي، معقول تخجلني؟ لك ما عاش اللي بده يخجلك، وحمزه ابو العباس عمك. قومي لشوف، قومي حطي لنا على العشاء، قومي. مو بدي مي استروني. تيتي ستي هذا فوق. الحمد لله. شو بدك ابني؟ يا على عيني سقي المي. معلش جيبي المي وسقي. يلا تيتي. معلش شو بك؟ اسمعي كلمة ستة، قومي حطي له شوية مي خطي عليكي. يلا يلا تيتي يلا. بس جهز حالك شوي ابني، مو كثير لانه جرحك لساته طري. يلا يلا شوي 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 شوي. يلا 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 يلا. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا خالتي. شلون شايف حالك هلا؟ الحمد لله احسن، بس شو؟ والله ماني عرفان شو بدي اقول. قول قول ولا تخاف، احكي كل شي بقلبك. والله انا خجلان، وخصوصي بعد الشيء اللي عملتوه معي. خجلان تقول يلي بقلبك، ومو خجلان تحمل سلاح بوش اهلك؟ الله وكيلك غصب عني يا خالتي. ليش؟ شو يلي جبرك؟ والله لعبوا بعقلي وعملوا لي البحر طحينة، وبعدين أنا فقير والحاجة. بس الحاجة ما بصير تعميك عن الحقيقة، ما بصير تعميك عن الواجب. مزبوط حكيك يا خالي، بس الله وكيلك لو عرفان بده يصير معي هيك لكن دفنت حالي وأنا عايش. وهلأ إذا بتقطعوني بزتوني للكلاب ما بحكي شيء أنا. لا يا ابني لا، مو نحن يلي بنقتل ولدنا وابن بلادنا، لأنه الدم ما بيصير مي والظفر ما بيطلع من اللحم. وهلأ أنت حر، بتحب تروح الله معك، حاسس حالك تعبان أهلا وسهلا فيك، البيت بيتك ونحن أهلك. بعد الشيء اللي عملتوه معي، وعد أمام الله وأمامكم ما وجه سلاحي إلا بوش الأعادي. الله يرضى عليك. دادي دادي يا اسيادي، دادي بالصالحين، دادي بالزيتون والتين، دادي يا فرحتنا، دادي تكمل آمين. قبري قلبي. هوي هوي عطول يا طول، هاو هاو القمح بالعدول، أو هاو تيتي مشيت، أو هاو ضحك ايلول. إلهي ما يبلى ولا يتخها صوت، وعقبال ما زلغت لك بعرسك بجاه سيدي ربي. بحياتك يا ست الكل انت. آخ علواه يا زماني، افرح فيكي وبعمك حمزة قبل ما اموت. تيتي ليه عم تحكي هالحكي وتعكري علينا فرحتنا؟ تقبري قلبي، ان شاء الله بتعيشي العمر كله وبتشوفي اولاد اولاد. معلش لك انا ماني مصدقه عيوني، عم بمشي لحالي بدون ما حدا يسندني. دخيلكم والله ماني مصدقه حالي، ماني مصدقه. يا عمري انت، قلت لك ما في شيء كثير على الله. ايه الحمد لله. هذا اكيد عمي حمزة، والله ليطير عقله لما يشوفه. ولي على طولي تعبت رجلي ونشف حلقة وهو رايح من مكان لمكان لحتى يلاقي لي دواء. يلا يلا وينكم؟ لا لا، أنا بحلم ولا بعلم يا جماعة؟ أنا بحلم ولا بعلم؟ الله أكبر، أم العباس عم تمشي. إيه ولد قلبي، عم بمشي على رجلي. إيه ماني مصدق عيوني يا مو، ماني مصدق عيوني. صدق عمي صدق. الله أكبر، الله أكبر، غمرتني بعطفك يا الله، غمرتني بحنانك يا ربي، ألف شكر لك يا الله. الحمد لله. قال خالتي ام حسان بهالمناسبة السعيدة لازم نعمل لها مولد لتيتي. شو مولد عمي؟ شو مولد؟ لك قوي قلبك وقولي ألف مولد، قولي ذبايح على عرض الحارة. ألف شكر لك يا ربي، ألف شكر لك يا ربي. تعي يا مو، تعي. ألف الحمد لله. تعي تعي أعطيني إيديك. أمي خليني أمشي حالي. امشي يا مو امشي. على مالك يا مو، على مالك. اي كمان ايه ايش هو؟ ان شاء الله ما بتبلي. هيك بيهون عليكي تروحي وتتركيني؟ وهذا بعد ما رجعتي قوية. تقبري قلبي إن شاء الله، تقبريني شو كنتي حنونة. أنا يلي فكرتك رجعتي لعافيتك، تطلع هي صحوة الموت. الله يرحمك. الله يرحمك يا تقبريني. ما بقى لي حدا غيرك. أبي راح قبل ما أشوفه، وهي تيتا راحت. دخيلك دخيلك لا تتركني. شو عم تحكي لك عمي؟ انت بعيوني، بعيوني من جوا. بوس ايدك، بوس ايدك لا تتركني، بوس ايدك يا عمي لا تتركني لحالي، بوس ايدك. شو عم تحكي لك عمي؟ لك انت شعر شواربي، شعر شواربي، عم تفهمي؟